السلام عليكم، أنا راشد. وأنا أحمد، وحياكم في راشد وأحمد ريفيوز. اليوم بنتكلم عن الحلقة الأولى من تكملة السيزن العاشر من ووكن ديد، أو اللي اسمها هوم سويت هوم. البداية كيف شفتها راشد؟ بداية أنا عن نفسي المسلسل. أول شيء أنا متحمس، أن الحمد لله المفروض إحنا نشوف الجزء ال11 الحين، صح. لكن اعطونا اياها مثل حلقات اضافيه عشان حاله الكورونا وهالسوالف. فلازم نحط في بالنا ان يوم نشوف هالست حلقات تكمله الجزء العاشر نعرف ان هم صوروها في وقت الكورونا، يعني ورا الكاميرا كلها اقنعه. فاللي بيركز بيعرف ان في عندهم تباعد، بس بالتصوير مسوينهم عدال بعض. صحيح. وتشوفها حتى يوم يمشون هذا. فكانت بدايه زينه. دخلت ماجي او قصتها والشله اللي وياها. كنت ابغي اعرف. زين، نرجع على المشهد الأول. مم. نيجن. طبعا نيجن ما كان ظاهر، كانت ماجي ومنو كان معاه؟ او جودث. وجودث. حلو. إيه. بعدين طبعا نيجن طلع يوم تحركت العربة. حلو، كان اللقطة كانت حلوة هذه. يقولون أنه طبعا الدخله. دايلوج طويل كان، إذا سمعت شفت الخلف الكواليس كان في دايلوج اهي. حق شو اسمه ماجي. ماجي. ولكن قطعوه على أساس أنه كان بس النظرة هاي تكفي، قالوا. بالضبط، يعني اصلا حتى لو تشوف الدعايه صح. كان يسوي حركه في وجهه، إيه. لكن في الحلقه ما حطوها. وحتى لو تنتبه، بدايه الحلقه الاول رياكشن بين ماجي ونيجن. نيجن كان لابس الجاكيت الاسود صح. اللي كان لابسنه اول ما شاف ماجي فيها. صح. من العاده ان نيجن ما يلبس هالجاكيت الحين بعد ما عاش صح. وياهم. بس في فهاي. هاللقطة حطوه كان مثل أول رياكشن للماجي تشوف في صح. نيجن بطريقة حلوة. أنا الصراحة يعني أول ما سمعت أنهم صوروها في الكوفيد، أنا قلت يمكن في الحلقة كلها تطلع يمكن 7 أشخاص بس بالكثير. صح. بس ما شاء الله آخر السيزن آخر الحلقة طلع كوميونيتي، يعني طلعوا ناس يعني موجودين. صح. حلو أنه يتجاوب على السؤال هذا، شو مم. بيصير لو شافت ماجي نيجن وفي البداية. والظاهر انهم ما بيتصادمون. شو تقول انت؟ احس انهم ما أنا عن بيتصادمون نفسي مثل. ايه. أنا عن نفسي أتوقع أن آه، بيتعايشون لكن ما بيتعاونون. يعني بتكون في نفس المكان بس ما بيكون في صلة من بينهم. وأتوقع عشان يثبت إخلاصه أو انتمائه لهاي الكوميونتي الجديد اللي استوى، لازم يساعد في هارشل ولدها. أنا متأكد 100%، لأن أصلا نيجن فاز، أن رضوا عليه في السيزن اللي طاف لما ساعد جودث. صح. تذكر ايه. في الثلج. صح. هني اعطاه انه اوكي هو مخلص، يعني هو مو بياس يلعب، وحتى ما يوم عنده شر الحين. يوم جت منو هي الفا ولا شو اسمها الفا، هي الفا، يوم الفا. جت لها بعد كان دفع دينه. اللقطه إيه. الثانيه يوم كارل اعترفت ان هي اللي خلته يطلع من السجن. انا بعد مهم. حبيت المشهد. ليش؟ لان فكونا من مساله انهم يتزاعلون مره ثانيه. تتذكر انت يوم بالضبط. تضاربوا المره الاولى وهي طلعت عنهم. فخلاص يعني بالضبط. هي. مساله ان هالجروب يخبون عن هي. بعض، اشوفه ملينا يعني. صارت القصه مكرره. فحلو ان متكررة من صح. حين يعني وقفوا او سكروا هالباب. مم. انزين. لا، وبعد في شيء لو تلاحظ ان آه آه في ما اعرف اذا كان غلط ولا لا، لكن اول ما بدت الحلقه كانت جودث وماجي يمشون في الغابه، صح؟ صح. بعدين تلاقوا يا نيجن. هني يعتبر ان ماجي اول مره تشوف نيجن، صح فعلا. ما تعرف ان نيجن طالع، صح؟ صح. بس اللقطه اللي رونا اياها ان ماجي، لان ما حطوا الديالوج اللي انت قلت عنه. ايه. رونا انها هي روحت بدون ما مخليه جودث ويا نيجن اللي هو المفروض يكون الشرير في صح. الموضوع هذا. فكان شيء غبي. كنت اتمنى انه يروون الكونفرزيشن اللي دار بين ماجي وكارول، فعلا. بعدين يرجعونا في هاللقطة انه اوكي هي تقدر تخلينا انه اوكي هم متعودين عليه. صح. لان هني يبين انه كنا انا خليت ياهل ويا واحد صح. جات الناس إيه. يعني.
صح. واحد شرير يعني. هاي بعد وجهة نظر، لكن يمكن انها وصلت لمرحله ان كل شيء يعني بحطه ورا ظهري، وخاصه المشهد الكونتينر يوم كانت ويا ديرل كان يعني ارسلت رساله لو انتبهت بانها لو انها انتقلت الى يعني مكان ثاني كانت هي بعد منغلقه ترى. حتى هي قالت في المشهد، قالت انا اول مره اتكلم صوت عالي وشيء يريح يعني. فهذا يدل انها ما حصلت حتى الجروب اللي هو ترتاح وياه، وفي نفس الوقت انها مو بجاي تسوي مشاكل، وانها راده عشان العنوان نفسه، إن عنوان الحلقه هوم سويت هوم، ان هي اصلا راجعه عشان خلاص ما تبغي مشاكل مثل ما نقول. مشهد بعد البنت شو اسمها هي كيلي صح؟ البنت يوم كيلي، هي كيلي الكيلي اللي صارت تدور اختها. دور اختها بعد. شو تشوف انت؟ الشيء الوحيد اللي اخذه من هالموضوع انه حلو انهم تكلموا عن كينيا اسمها اختها، صح. لانهم خلونا ننساها شويه، والحين رونا انه يتكلمون فاتوقع انها تطلع في واحده من الحلقات هي يوم فجروا الكهف صح؟ تمت في الكهف، هي من هاك اليوم ما طلعت صح. هو اوفشلي يعني ان هي دخلت في عالم مارفل، بس الحين بيرجعونها. بس يعني الكلام عنها يبين انها بترجع، مستحيل ياخذون منت من الحلقه وما بيبونها يعني، او ما بيروونها حتى لو كان زومبي. عرفت؟ زين صح. احنا طوفنا اظني مشهد الريبرز، ولا كان بعد هذا المشهد صح؟ لا عقب يوم تحركوا الصبح. صح، يوم تحركوا ورجعوا على اساس انه يبون جماعتهم وولد ماجي. وصراحه انا يوم كانوا يقولون ذا ثينجز، ما كان اول شيء قالوا عن الريبرز اظني، لكن كانوا يقولون ثينجز، ما كانوا يقولون جماعه او ناس. فانا يعني صار بالي ان في مخلوق مثلا متطور، تعرف ووكرز يعني يفهموا هذا. ما كانوا يشيرون ان في مثلا ريال مثلا او قناص في الغابه. ما ادري انتبهت على شيء ولا لا؟ لا والله ما انتبهت، بس اتوقع اذا على الكلام اللي انت تقوله، انا اتوقع انه عشان ما يكشفوا لك اياه، يكشفونه وقت ما يطلع الشخص. صح. عرفت؟ انا احس شيء عشان تتحمس تعرف منو هايله، نفس ما الحين انت استغربت من الاسم. صح. تحس انهم الجماعه الريبرز بيكملون اكثر عن حلقه، ولا خلاص انتهى دورهم؟ اتمنى انه ما يكون لهم تايم زياده يعني. خلاص الحلقه الجايه يقتلونهم او خلاص تفضفض عنها ماجي ويسكرون الموضوع، لان اللي جاي وايد. ولد ماجي في شخصيتين، في شخصيه واحده. ابو ماجي صح، وهو هرشل الحين اللي هو على اسم ابوه يعني. والوجه طبعا وجه جلين صح. جلين حتى الكاهب وحتى فلا بالعكس انا اشوف يعني كانت اختيار شخصيه حلو. وحتى هو خلني فوق الشياره ترى دلاله انه مثل ابوه يعني مشاغب مشاغب وطايش نفس الها. فشوف ما اعرف اذا انتبهت، الحلقه بدت بماجي وجودث وانتهت بهارشل وماجي صح. وفي كلا الحالتين، في كلا يعني في الموقفين نيجن يشوفهم صح هني وهناك. تكلم عن اقوى مشهد. انت اقوى مشهد ما في اقوى مشهد بالنسبه لي مؤثر، مش قوي. اول ما كشفنا وشفنا هارشل فوق الشارع، شيء رجعني ورا النوستالجيا يعني. يعني شيء وهو يتكلم وصوته ولبسه وجلسته وانه هو بخير، فشي رجعنا ايام جلين وشطانته يعني. انا اشوف اقوى مشهد كان الريبرز او الريال اذا جيت لاخر شيء. تعرف الترقب كان وايد حلو، وخاصه يعني من يمكن اول مره اتوقع، ما ادري اذا يمكن تستخدموا السنايبر قبل بهالطريقه. لا سنايبر مره واحده استخدموها. انا اقول لك استخدموها قبل ابراهيم. طيب هي صح. لو تتذكره يوم كان فوق الكونتينر يحاول يجيب سنايبر على الحد صح. وحصل هاي ايش يسمونه بازوكا. هي من راشد طبعا. هاي كانت الحلقه سويت هوم او هوم سويت هوم. الحلقه الجايه ان شاء الله بنسوي عنها مراجعه وريفيو، لكن نبي نعرف شو اسمها فايند مي. اتوقع بتتكلم عن ديرل. في ال7 سنوات، اتوقع 7 سنوات كان الجمب اظني، لكن اللي من راح ريك لين بدا الموسم
هاي الفترة اللي ما نعرف شو استوى فيها. تذكر يوم كان ديرل جالس عند المخيم ويا الدوق وهالسوالف؟ صح. في هالفترة بيخبرك شو استوى وياه، كيف كان يدور. زين، وليش ما يكون عن الكومنولث؟ ليش ما رحت عليهم الجماعة اللي هناك اللي هم يوجين؟ ما اتوقع يتكلمون وايد عنهم، بيخلون لهم سيزن كامل. هني بيعطونك هنت، بيكملوا لك المشهد اللي خلصوا فيه. صح. تذكر يوم ما مسكوا الكساندر هذا من اسمه هو الشله ازيكيل وغيره. لما مسكوهم بيكملون المقطع. حلو. بس يعني ما بيروونك، ما بيصيرون في اخر السيزون، بيخلونه حق السيزون الجاي. متاكد هي، لان السيزون الجاي بتكون حلقاته وايد. راشد الحين اكيد الناس يهمهم كم بنقيم من 5، انت كم تقيمها؟ 3.5. سبحان الله. اتوقع الحلقه نفسي 3.5. كنت اتوقع ان الحلقه تكون كنت اتوقع ان بتكون الحلقه اكثر. بس انا يمكن بالنسبه لي كان يضايقني اني كنت انتبه ان التصوير كوفيد. صح. كان يبين كيف يوم يمشون مو بنورمال، يعني يكونوا بعاد عن بعض، ما حد لوا على بعض. نورمالي نشوف هالشيء، بس صح. حلو ان ياسين نشوف حلقات جديده. صح اكيد من الموسم. انت شفت الحلقه الخاصه بالاي ام سي صح؟ فحطوا لكم الووكينج ديد انسايدر صح؟ شفته ولا؟ اللي ورا الكواليس بعدني ما شفته صراحه. ما شفته؟ أوكي. ما شفته، انا شفت لقطات منه. طبعا اظني بس فقط مشتركي اي ام سي بلس عندهم يعني اضافه بعد نهايه الحلقه، اظن يسمونه انسايدر، اللي المخرج يتكلم عن خلف الكواليس. بنحط لكم لقطات ان شاء الله. خلف الكواليس نحط لكم لقطات تشوفونها واحنا نتكلم. اوكي، لا تنسون انكم تسوون سبسكرايب وتتابعونا في اليوتيوب عشان ننزل لكم الريفيو. اذا عجبكم سووا شير عندكم، وان شاء الله ان بنكون مغطين ال6 حلقات الجديده في هذا الموسم، وكله يعتمد على المشاهدات وتفاعلكم ويانا في الكومنتات وفي الشير عشان نستمر ونغطي مو بس هذا المسلسل، مسلسلات ثانيه او حتى افلام.